Voilà, donc نسجلوا ال séance نتاعنا. باهي، donc كيما قلنا باش نعملوا un petit rappel باش نخدموا معاهم quelques exercices. معناها كيما نقولوا نحكيو على par exemple كيما لهنا باش نحكيو على les tableaux، باش نقولوا اش معناها تابلو، واش معناها كيفاش نخدموه et cetera. لكن قبل ما نمشيو ب les tableaux نحب نمشي l'étape ساعة قبل التابلو اللي هي حاجة basique على الاخر في l'informatique اللي هي donc les notions des variables. باهي، نقولوا variable، شكون يقول لي ايش معناها variable؟ تغير. Réel. Bon, donc هذيك réel, c'est un type de variable، صحيح، لكن معناها نقولوا variable هي شنو؟ Variable هي عندنا c'est un objet, donc c'est un objet حاجه، معناها كيما نقولوا objet. L'objet نتاعنا ايش فيه هذا؟ باش يكون عنده un nom، باش يكون عنده اسم، donc باش نسميوه، باش يكون عنده un type. شنو عنده اخر؟ وعنده une valeur. Donc كيف نقولوا variable شو معناها؟ معناها عندي un objet caractérisé par trois choses: عنده ال nom نتاعو، الاسم نتاعو، وعنده ال type نتاعو، وعنده ال valeur نتاعو. باهي، ناخذوا exemple نتاع objet. احنا قلنا par exemple زميلتنا قالت réel. باهي، réel donc نجم نسميه اي اسم. الاسم bon مش اي اسم، juste معناها نقولوا نحكي مرة اخرى كيفاش نسمي les variables الصحيح. Juste لهنا par exemple باش ناخذ اسم A، نسميه A، هذاك الاسم نتاعو لهنا. ال type نتاعو شنو قلنا؟ ال type نتاعو قلنا c'est un réel. ال valeur نتاعو شنو بيكون فيها؟ باش يكون فيها une valeur réelle, par exemple 1,5. Donc هذا لهنا le type réel. Donc عنده تسميه اسم، باش تعطيه une valeur, donc ال contenu نتاعو لهنا، valeur والا contenu كيف كيف. باهي، شنو عندنا les types الاخرين؟ عندنا les types entier. Entier نسميه انا حبيني par exemple نسمي n، ال type نتاعو كما قلنا لهنا entier. Exemple نتاع valeur par exemple 6. Donc هذه le type entier. شنو عندنا type اخر بالنسبة les variables؟ شكون يقول لي؟ Caractère, chaîne de عندي caractères. Caractère, voilà. Donc عندي caractère وعندي chaîne de caractères. ما عرفتش نكتب. وعندي booléen. باهي، caractère par exemple كي العاده، donc الاسم نتاعي مثلا نسميه C, le type c'est caractère بالطبيعه. Par exemple هنا ال valeur نتاعي باش تكون نحط فيها quote واحده، donc apostrophe، ونحط في وسطها ال caractère نتاعي، par exemple caractère Y, donc Y en majuscule هنا. Donc هذه ال valeur par exemple هنا نتاع une variable C de type caractère. باهي، une chaîne de caractères تو par exemple نسميها CH، اللي هي في التعدد، donc التسمية المتعودين بها ديما. Donc عندي CH، donc لهنا بالطبيعة donc ال type نتاعي c'est chaîne de caractères, chaîne. وكيفاش باش نحطوا donc ال chaîne de caractères نتاعي؟ Donc شنو ال valeur نتاعها باش تكون لهنا؟ Entre deux apostrophes, مش apostrophe, entre deux quotes. Par exemple هنا باش تكون عندي info. Donc هذه c'est une chaîne de caractères، الاسم نتاعها CH par exemple, chaîne مكتوب بالغلط. وبالنسبة لل booléen، شكون يقول لي شنو هو ال variable؟ Donc اش معناها donc une variable de type booléen اش معناها؟ معناها كي تبدا vrai ولا faux. معناها باش تكون فيها vrai ولا faux، معناها باش تكون هي donc هذه اجابه على سؤال، كما نقولوا مثلا 6 supérieur à 1, vrai صحيحه، 6 inférieur à 10 صحيح، 6 supérieur à 10 غلط. معناها كما نقول donc شقول لي باش نسالها سؤال، باش نعطيها une condition وهي باش تقول لي صحيح ولا غلط. Donc ناخذ مثلا لهنا نسميه une variable نسميها test, donc de type كالعادة كما قلنا booléen. لهنا باش يكون par exemple عندي فيها ال contenu نتاعها vrai. Donc كيما قلنا، كيما لهنا حكينا تو لخصنا، donc عندنا اول حاجة قلنا عندنا donc des objets نسميهم des variables. هذوما les variables نتاعي عندي plusieurs types. Donc هذوما شوية من les types اللي عندنا donc موجودين في ال programme تاعكم. Donc عندنا les réels, l'entier, caractère, chaîne de caractères, booléen. Donc كل واحدة لهنا، donc كل objet ولا كل variable est caractérisé par trois choses كما قلنا. عنده الاسم نتاعو، باش يكون لهنا الاسم par exemple شنو؟ كان استعملت الاسم A في ال programme تاعي. ما عادش نجم نستعمله في ال programme، donc حتى بلاصه اخرى. معناها كيما نقولوا عندي une variable سميتها a، donc الاسم نتاع ال variable نتاعي باش يكون unique في وسط ال programme نتاعي. Par exemple سميت n، باش نستعمل n مره واحده، معناها كيقول باش نسمي une variable برك اسمها n، مش زوز. ما نجمش نسمي زوز variables اسم n، donc لازم نفرق بيناتهم. Donc عندي un type، les types اللي حكينا عليهم تو. Donc و les valeurs باش تكون لهنا donc un réel. اش معناها réel؟ معناها كي donc qui appartient للمجموع R، donc l'ensemble des réels. Un entier لهنا اش معناه؟ Appartient لل Z، خاطر ينجم يكون positif، ينجم يكون négatif. Les caractères باش يكون عندي حرف والا donc رقم والا caractère spécial. الفايده لهنا شنو عندي؟ الفرق لهنا ما بين ال entier، donc par exemple كيف نعمل حاجه كيف هكا 6، donc هذه c'est un caractère. هنا شنو الفرق لهنا؟ الفرق عندنا donc deux apostrophes دايرين به. ينجم يكون عندي par exemple espace، l'espace c'est un caractère. ينجم يكون عندي point، point c'est un caractère. ينجم يكون apostrophe، ينجم يكون اي حاجه. الفايده عندي caractère واحد. Voilà، donc نرجعوا les y نتاعنا لهنا. وبالنسبه لل informatique اللي هي c'est une chaîne de caractères، donc مجموعه من les caractères لاصقين في بعض، quel que soit شنو هما les caractères ما يهمنيش. الفايده عندي des caractères donc بجنب بعض، نجم تكون جمله، فقره، كلمه، زوز حروف، ما يهمش. وعندي في الاخر donc le type booléen، الا هو قلنا باش يكون نوعا ما، معناها نقولوا عندي une condition، وال type هذا باش يجاوب لي على سؤال، باش يجاوب لي على ال condition هذيك par vrai ou faux. معناها كما نقولوا انا يجاوبني يقول لي صحيح ولا غلط. هذاك هي ال type نتاعي. باهي، طيب يقول قايل باهي، c'est bon، عرفنا les types هذو، ما كانش باش نخدم بهم تواني، معناها كاش باش نخدم باش نوصل نجم نحل ال problème نتاعي لهنا نتاع le premier exercice. باهي، donc شنو قال لي لهنا؟ Donc عندي un tableau T. Tableau T ايش فيه؟ قال لي عندك n entiers. Donc نعرف انه عندي un tableau. ايش معنى تابلو؟ صح، تابلو عندي فيه des cases، عندي donc حاجه فيها plusieurs cases. Les cases هذوك باش يكون فيهم باش يكونوا كلهم ساعه نفس ال type. لا، donc هنا قال لي ال type نتاعي c'est entier. Donc باش نعرف انه عندي تابلو فيه n cases، هذا n هو le nombre de cases اللي في ال tableau. Donc عندي عباره donc برشا صنادق لاصقين في بعضها، كلهم لهنا de type entier. Donc عندي n entiers في وسط un tableau سميه T. كيما par exemple عندي لهنا c'est un tableau فيه 5 cases، كل case فيها une variable de type entier. Donc عندي لهنا 10، donc عندي une valeur type entier مش variable. Donc عندي لهنا par exemple 10 في ال case الاولى، 9 في ال case الثانيه، 18 في ال case الثالثه، 7 في ال case الرابعه، و donc 4 في ال case الخامسه. Donc لهنا كيف نحكيو على des tableaux، راهو عندي باش يكون عندي ensemble des cases، ensemble des entiers par exemple كيما لهنا، ولا ensemble des réels، ولا ensemble des caractères، ولا chaîne de caractères، ما يهمش. معناها كل الفايده تكون عندي لهنا type من les types هذوما اللي حكينا عليهم تو. Donc نجم يكون عندي donc tableau des réels، tableau des entiers، tableau des caractères، tableau des chaînes، ولا tableau des booléens. الفايده شنو هي لهنا؟ في ال programme تاعكم ما ينجمش يكون عندي تابلو فيه plusieurs types في نفس الوقت. Par exemple يكون عندي لهنا réel وهنا entier وهنا donc chaîne، ما تنجمش، هنا c'est hors programme. باهي، donc شنو قال لي لهنا؟ قال لك saisir le tableau. Donc باش نعملوا حاجه اسمها saisie لهنا، باش يكون عندي un tableau T فيه n entiers. Donc كيفاش لهنا ساعه ساعه، donc كيفاش نعمل saisir؟ اش معناها saisir؟ اش معناها؟ Donc لهنا شو معناها saisie؟ معناها saisie معناها انت باش تعطي لل utilisateur نتاعك القدره انه باش يكتب. وين عم تفضل؟ شكون قال بالله؟ كان ثم سؤال سالوني وقفوني. به، donc قلنا لهنا باش نعملوا saisie معناها باش نعطي للانسان اللي قاعد يخدم القدره انه باش يعمر التابلو نتاعو. Bon، باش نخدمها algorithme، donc تو بال algorithme، معناها ماهيش بال Python donc ولا على ال Thonny. Donc اما لكن هذيك الفكره، معناها الفكره انك باش تعمل algorithme اللي هو donc يتسمى pseudo-code كيف كيف. Donc باش تعطي القدره للسيد اللي قاعد يخدم بالواحد باش يعمر التابلو نتاعو، باش يعمروا لهنا avec قال لك n entiers. Donc اول حاجه لازم نعملها قبل ما نعمل التابلو نتاعي شنو؟ اول حاجه donc لازم نعرفها لهنا، نعرف ال n نتاعي هذه قداش. لا، تو juste قاعد نخمم en général. معناها اول حاجه لازم نعرفها، نعرف قداش عندي من case في التابلو نتاعي. تو باش نعمر حاجه، يعني نعطيك par exemple ورقه وستيلو، نقول لك عمر لي انت donc un tableau des entiers، قول لي التابلو قداش من case. Donc هذاك السؤال الاول، معناها تقول قداش تحب من cases في التابلو بتاعك. Donc اول حاجه لازم نعرفها هي c'est le n نتاعي هنا، l'entier هذا. ال n نتاعي كيفاش؟ Donc باش يكون كيف كيف هو زاد donc donnée ولا donc une valeur saisie. باش نعطيك ورقه نقول لك عمر لي انت donc un tableau، تسالني سؤال تقول لي قداش ال n، باش نعطيك ال n قداش ال longueur نتاع التابلو نتاعي. باش نعطيك par exemple نقول لك 5، وقتها باش تاخذ الورقه نتاعك تبدا تصور في التابلو وتحط par exemple donc تعمل 5 cases، وكل case باش تعمرها باش تقول لي معناها كيما نقولوا شنو نحط في ال case الاولى، شنو نحط في ال case الثانيه، شنو نحط في الثالثه، وانت ماشي رينيو في التابلو نتاعك. باهي. كيفاش نعملوا ال saisie نتاع ال n هنا؟ عندي حاجتين. Donc اول حاجه هذاك نجيو لهنا نكتب exercice 1. باهي، donc عندي حاجتين باش نعمل بالنسبه لل باهي. Donc اول حاجه هي اني باش نجيك باش نقول لك donner n، اعطيني ال n نتاعي. كيفاش لهنا باش نجيك باش نقول لك ثم حاجه اسمها écrire. Donc écrire هنا، donc le programme va afficher، باش يكتب لي donc un message باش يكون entre les deux parenthèses هذوما. Par exemple écrire لهنا مثلا par exemple donner n، نجم مثلا نعمل deux points ونسكر المثال تاعي. Donc هذا هنا exemple لهنا في وسط l'écrire حتى اللي تحب راك، يعني كيما نقولوا مش لازم بالضبط donner n. Par exemple تعمل حاجه كيف هناك par exemple n égal، نجم تعمل par exemple donner le nombre de cases، ما يهمش. الفايده يكون عندك message واضح، donc كيف يقراها شكون، donc يعرف انك تحب تاخذ donc le n ولا c'est le nombre de cases. باهي. من بعد لهنا c'est bon، donc ال programme تاعي donc كتب donc on a affiché sur l'écran كلمه donner n. هذه شنو تحبوا نعملوا تو؟ Donc نحبوا donc تو monsieur نستناو. بالله deux points obligatoire؟ لا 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 لا، ماهيش obligatoire، juste هذيك زدتها من عندي. شنو هو لهنا l'obligatoire؟ L'obligatoire نتاعي انك باش تكتب écrire، تحل parenthèse وتحط لهنا un message اللي بالطبيعه لهنا باش يكون ال message entre les deux quotes هذوما، معناها نقولوا عندي deux quotes من deux quotes من باش يكون عندي لهنا un message. OK، donc écrire وتحط هنا message نتاعك. باهي. Donc عندي لهنا donner n. OK، donc شنو قلنا من بعد؟ نكتبوا donc تو نحب نستنى السيد اللي قاعد يعمر باش يعطيني ال n نتاعي. Donc شنو نقول له لهنا؟ ايش معناها نستنى؟ Lire n، معناها اقعد استنى لين معناها كيما نقولوا شو باش يعمل هنا. Donc باش يعطيني donc un entier. ال entier لهنا donc سميته لهنا، donc سميته n. ريت par exemple هنا نجم ال n هذه ما نحطهاش، par exemple هنا donner le nombre des cases. OK، باهي. وقتاش لهنا باش نقول له شو اسمها ال variable نتاعي؟ باش نقول له ريت ال valeur saisie تاعك باش نحطها في وسط variable سميتها n. Donc la valeur saisie par l'utilisateur باش نحطها في وسط ال n. باهي. تو c'est bon لهنا. Donc من بعد السطر هذايا باش تلقى عندي une valeur في وسط ال n نتاعي اللي هي باش تكون de type entier كما قال. باهي. تو عملنا لهنا المرحله الاولى. شنو هي المرحله الثانيه؟ نقول jusqu'à n appartient. باهي، هذيك c'est donc c'est un contrôle donc de saisie، نحكيو عليها مره اخرى. تو juste نخدموا في حاجه simple على الاخر. انت لهنا معناها كي نقولوا شنو تحب تصدق انه هذه معناها، donc هنا باش نمشيو بالثقه، باش نمشيو بالثقه باش نقول له OK ال n نتاعي هذه donc entier. OK، باهي. لهنا déjà ما عنديش، هو déjà شنو قال لك؟ قال لك n c'est donc c'est entier كهو، معناها ما قالكش par exemple entre 5 et 7 ولا par exemple اصغر من 30 ولا ما عندي حتى condition لهنا، قال لك juste ال n تاعي entier كهو. باهي. تو une fois عندي ال n، يعني شنو المطلوب مني؟ المطلوب مني باش نعمر un tableau T فيه n entier. Donc اذا كان ال n c'est bon نعرفها par exemple 5 ولا 7 ولا كذا، donc شو باش نعمل؟ باش نمشي في التابلو نتاعي بال case بال case. في ال case الاولى par exemple نقول لك شنو تحب تحط في ال case الاولى؟ نقول لك مثلا 10، قول لي الثانيه 9، الثالثه 18، وانت ماشي لين يكمل التابلو نتاعي. باهي. تو لهنا يقول القايل كيفاش باش نعملها الحاجه دي؟ Par exemple انت باش نجيك باش نقول لك عمر لي un tableau تقعد تسال فيا كل مره ال case الاولى شنو نحط فيها، الثانيه شنو نحط فيها، الثالثه شنو نحط فيها. معناها لهنا باش نعملوا حاجه تقعد تتعاود لين يوفى التابلو نتاعي. Donc Parcours. لهنا Répéter jusqu'à. باش نعملوا parcours. Bon, لهنا عندنا plusieurs types de parcours نحكيو فيهم في ال séance نتاع بالنسبه لل structure donc itérative. لهنا باش نخدموا donc عندي un tableau، 99% من الحالات باش نخدم عندي une boucle pour. ايش معناها une boucle pour؟ باهي، donc خلينا نحكيو شويه على les boucles. خلينا نحكيو فيه. باهي، باش نحكيو لهنا على ال pour. باهي، ال pour هذه شنو معناها؟ Donc هنا شنو تعمل؟ Donc elle va répéter، باش تكون تكتب كيف هناك pour i de A A، مش A par exemple، تسميها مثلا de début à fin. N. إيه لا، juste هذه هنا syntaxe générale باش تكون عندي pour i، pour compteur هنا de début à fin faire. بالتالي باش تلقى عندي لهنا fin pour. باهي، ال compteur نتاعي لهنا باش يكون لهنا donc عنده علاقه بال début وال fin. باهي، ايش معناه؟ Par exemple, si donc on suppose par exemple l'exemple هنا نقولوا début égale à 1 و fin égale à 5. باهي، ال compteur نتاعي لهنا منين لمنين باش يمشي؟ Donc De باش 1 يمشي à من 5. 1 لل 5، باش يمشي من ال début حتى لل fin نتاعي. باهي، donc شو باش تعمل ال pour هذه؟ معناها باش تقعد تتعاود. بالنسبه لل compteur 1 باش تخدم مره، 2 تخدم مره اخرى، 3 تخدم مره اخرى، 4 تخدم مره اخرى، و5 تخدم مره اخرى اللي تخرج. معناها باش تكمل، باش تقعد تعاود تحوس لان باش تقعد تدور. Donc انا باش تقعد تدور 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 لين شنو؟ Donc لين ال compteur نتاعي هذا ايش بيه؟ يوصل لل valeur finale نتاعي. Donc لهنا ايش بها ال pour هذه؟ Donc نعرفها قداش مره باش تخدم. Par exemple اني عندي كيما توا في l'exemple نتاعي، عندي l'exemple de n، باش نقول له باش نعمر donc un tableau منين لمنين باش نمشي لهنا؟ Donc باش n نمشي n moins باش نمشي n fois، donc هيك ولا باش نعمر خاطرني n cases. Donc نحب ال pour نتاعي هذه شنو فيه؟ باش نقعد نعمر في les cases n fois، باش نعمر n cases كيكا ولا. باهي، اما لكن بالنسبه لهنا فما حاجه في les tableaux، les tableaux نتاعي ديما ديما il commence ال case الاولاني نتاعي، شنو الرقم نتاعو؟ شكون يقول لي؟ شكون يعرف؟ يا صفر. باش يبدا Zéro ولا Donc باش يبدا من الصفر، باش يبدا من الصفر. Donc ديما donc مادام باش نبدا من الصفر نتاعي، donc حتى الفين باش نوصل؟ حتى n ال n. Moins un. حتىش لل n moins 1. علاش؟ خاطر par exemple كي تلقى عندي مثلا لهنا ال n égale 5 باش نبدا عندي، donc ما نحبش هنا 5 5 fois ولا، donc باش نعمل 0 1 2 4 5 4 0 1 2 3 4. Donc هذوما c'est 5 déjà 5. Donc عندك 4 plus 0 يوليو 5، معناها نقولوا 5 مرات. سي وقتاش أه نعملها n moins un، n معناها بلا غير moins un عادية؟ Selon ال cas نتاعك، في العاده donc في les tableaux نتاعك تبدا من ال zéro حتىش لل case الاخرانيه، حتىش لل longueur moins 1. Donc هذه في العاده، donc في الاغلب. الحاجه في l'info هنا ما ثماش قاعده، معناها كيما نقولوا selon انت l'énoncé نتاعك شنو donc شنو طالب منك، فهمت؟ كان طالب منك باش تخدم juste باش تعمر un tableau بطريقه simple على الاخر، معناها كيما نقولوا فيك donc كيما لهنا باش تمشي من ال zéro اللي هي ال case الاولى بالكل، حتى باش تلقى عندي لهنا. Donc احنا عندنا par exemple ال tableau نتاعي هذا، باش تلقى عندي ال case الاولى l'indice نتاعها zéro، معناها كيما نقولوا هذيك ال case الثانيه 1، ال case الثالثه 2، ال case الرابعه 3، وال case الخامسه 4. Donc لهنا اني شنو باش نعمر donc un tableau باش نمشي من الصفر حتى للاربعه اللي هي n moins 1 par exemple. Donc عندي ال n égale 5، نحب نمشي من ال case 0 حتى لل case 4 وباش نعمر كل واحده فيهم. Donc هذه، oui، نعم. نجمو نبداو من ال un حتى ال n. في ال programme تاعكم تبداو من ال zéro حتى ال n moins 1، بس من ال un حتى ال n شنو هي باش توصل؟ معناها كي نقول donc في ال n باش يقول لك راهو ما عنديش case. Par exemple كان تخدم بال Thonny ولا باي éditeur نتاع Python باش يخرج لك erreur، باش يقول لك index out of range، معناها باش يقول لك راهو عندي l'indice 5 راهو يجي لبرا من التابلو. معناها كيما نقولوا donc je peux pas remplir une case qui n'existe pas، معناها ما نجمش نعمر case ماهيش موجوده عندي. باش نعمر donc case رقم 5 واني ما عنديش، déjà عندي donc un tableau فيه donc فيه 5 cases مش 6. OK. هو في خاطر ما هنا هو donc oui. في ال tournée ما هو ينحي واحد هو من عنده، معناها احنا لازمنا نزيدوا واحد معناها في هو ال tournée. شنو يرد به هاو كيفاش تعمل انت لهنا. بالنسبة donc هذه لهنا نحكيو donc algorithme. بالنسبة للواحد ينحيه صحيح، donc en Python ينحي واحد en Python. شو تولي عندي لهنا؟ باش تولي عندي في باش نقولوا pour، تولي عندي for for i in range. باش تولي عندي for i اللي هي ال compteur نتاعي هنا، نسميها compteur كيف كيف. for compteur، compteur juste حاجة تمشي، راهو i ولا j ولا نسميها اللي نحبيني، راهو juste في العادة المتعارف عليه نحطوا i. i c'est معناها donc هي itérateur، itérateur معناها باش تمشي وباش تقعد تعاود، هذاك معناها i، juste نقصوا في الكلمة نحطوا i. به donc عندي لهنا in range باش نحط 5، باش نحط ال n نتاعي لهنا. لهنا en Python اسهل، ما نقعدش نعمل 0 n donc n moins 1. به كيف نحط له 5 لهنا، شو باش يعملوا déjà؟ باش ياخذ من الصفر لل quatre. باش ياخذ من ال zéro حتى ل 5 moins 1. Voilà، donc نحط له لهنا n par exemple هذه هي نفسها هذه. Donc عندي هذه هي نفسها هذه، for compteur in range n باش يمشي من ال zéro حتىش لل n moins 1. Donc هذه لهنا شنو هي؟ Donc في l'algorithme نقول له عليها بالضبط شنو هي. في ال Python يعرفها déjà وحده، donc عنده une fonction اسمها range، يعني عنده حاجة تو نحكيو على les fonctions مرة اخرى. Donc عنده range هذه تعرف انها باش تمشي من ال zéro حتى ل n moins 1. لكن لهنا donc algorithme اني معناها كما نقولوا ما عنديش donc ال machine باش تخدم به، juste هذا باش يكون على ورقة وستيلو. Donc لهنا لازم نكون donc très spécifique، donc باش نقول له بالضبط منين باش نمشي حتى فين باش نحبس. Donc نقول له راهو عندي ال compteur هذا باش يمشي من ال valeur الفلانية حتى ال valeur الفلانية. بالنسبة لهنا en Python ما غير juste تستعمل هنا range يعرف وحده وحده منين، donc منين لمنين باش يمشي، واضح؟ Donc نبداو ماناش باش المثال باش نبداو من ال zéro، باش نبداو من حاجة اخرى لازمنا نحطوا له هكاك. صحيح، كي باش تبدا par exemple مش من zéro باش تحط له معناها. طيب لكن لهنا هي شنو هي par défaut؟ Donc هذه donc range هذه باش تمشي من ال zéro حتى ل n moins 1. تحب تبدا par exemple من ال 1 ولا حاجة باش تجي قبل ال n هذيك باش تعمل 1 virgule n. Donc وهذه لهنا باش تولي par exemple تبدا من 1 باش تولي تعمل لهنا donc في عوض zéro باش تولي عندك 1. OK. شي من n plus 1 خاطر ال case الاخرين لا multiplié. Donc اذا كان باش تعمر ال tableau، donc ال n plus 1 تاعك تولي كيما قلنا donc البرة من ال tableau. Donc نحب ديما نقعد في وسط التابلو نتاعي اللي هي ال case الاخرانية شنو هي l'indice نتاعها؟ C'est n moins 1. Donc نحط له n déjà وحده وحده باش يمشي ال n، donc ال n moins 1. لهنا لازم نقول له راهي donc راهي ال case الاخرى donc c'est le n moins 1. OK. Monsieur. Donc كيما قلنا لهنا donc هذه donc ال n نتاعي c'est 5، كيف ال case الاخرى هي ال quatre l'indice نتاعها. Oui. شي كي تبدا عندنا chaîne de caractères معناها نعمل له along de ch moins 1. Voilà. Monsieur، فاست ال un في بلاصة ال zéro ما فهمتهاش، تنجم تعاودها لي؟ شنو هي ال un بلاصة zéro؟ لا، هذيك par exemple زميلك قال لي donc اذا كان لهنا نحب مثلا كيما نقولوا في غد باش نعمر التابلو الكل مثلا باش نبدا donc من ال un كهو، ال case zéro هذه ما نغزر لهاش وقتها، باش نبدا من ال un معناها باش نقول له راهو donc نقول ال programme تاعي نقول له نحب نبدا من ال case الاولى مش من ال case zéro، نبدا donc نبدا من ال case numéro 1 اللي هي ال case الثانيه. في الآخر شنو هنا هاني هذاك هو. نحط؟ باش تحط له donc تحط له هنا donc تمشي حتىش donc من ال un حتىش لاخر التابلو نتاعك انت وال condition راهو اللي عندك، مش فهمت. لازم معناها كيما نقولوا par exemple باش يقول لك عمر par exemple كان ال case الاولى والثانية باش تحط له من ال un لل deux ولا من ال un لل trois لان باش تكون خاطر باش تعني donc 3 moins 1، فهمت؟ اي فهمتك، merci. Donc انت وشنو طالب منك؟ احنا لهنا في الوحدة نتاعنا donc مش طالب منك حتى شيء، juste قال لك عمر لي التابلو كيما هو، معناها حاجة simple على الاخر. Donc شو باش نعملوا لهنا؟ باش نستعملوا ال pour نتاعي لهنا اللي قلت لكم donc ديما نستعملها pour le remplissage نتاع les tableaux. كيف نقول ديما راهو مش 100% من الاوقات، donc في الاغلبية نتاع الاوقات خاطر l'info ما يتحفظش راهو. Donc selon l'exercice نجم تجيكم حاجة par exemple ال pour ما تنفعكش ولا par exemple تكون مش باهيه برشا par exemple donc في ال devoir ولا في l'exercice ولا حاجة. Donc اول حاجة نعملها نفهموا ال programme تاعنا كيفاش قاعد، نفهموا donc ال problème تاعنا شنو يحب منا، بعد تالي donc on adapte التفكير نتاعنا selon ال problème هذاك. وهذيك الحاجة اللي في l'info اللي هي مش كيما les matières الاخرين الكل. Les matières الاخرين الكل ما تنجم تحفظهم presque، يعني نقول حتى ال physique الكل يتحفظوا، donc فيهم des formules واضحين وكذا وما يتبدلوش. L'info لا، l'info تفهم l'énoncé بعد باش تخدم. Donc ال problème اللي هو باش يكون ماهوش كيما اي problème خدمته. Bon, donc ينجم يكون يشبه، لكن ديما باش تلقى ثم حاجة مبدله، ديما باش تلقى ثم حاجة معناها كيما نقولوا ماهيش متعود عليها. معناها علاش؟ Donc اول حاجة تعملها انك تفهم l'énoncé نتاعك بالكدا، donc وبعد تحاول تخدم الخدمة نتاعك. وبالطبيعه باش تعمل هذا لازم تكون عارف donc les syntaxes نتاعك، تكون عارف شنو معناها pour، كيفاش تعمل، كيفاش نكتبها، معناها répéter. Donc في برشا برشا حاجات معناها كنقول donc عبارة باش تتعلم لغه، تمشي مثلا باش تحكي في فرنسا تستحق la langue française، كيف كيف انا باش تحكي مع une machine تستحق ال syntaxe نتاعها، تستحق القواعد نتاعها. Donc شنو نحط لهنا، كيفاش نكتب، كيفاش par exemple هنا est-ce que عندي donc deux points هذوما لهنا في الاخر، donc من غيرهم par exemple ال Thonny يقول لي راهو عندك problème. كيما نحطش هنا les parenthèses كيف كيف غلط. بالنسبة لل algorithmique اقل شويه، معناها كي نقول نجم par exemple نعمل faute de frappe ولا حاجة مش مشكله، معناها ال prof باش يعديها على خاطر ماهوش ماكينة احنا، donc نجموا نفهم. بالنسبة les machines لا، بالضبط لازم تكون معنا donc ال virgule donc بقعتها وكل شيء في بقعته. باهي، احنا اليوم باش نحكيو على donc l'algorithme. Juste حبيت نحل قوس هنا خاطر زميلكم سالني على donc على اسمع على donc على ال Python. باهي، donc قلنا لهنا donc نحبوا نمشيو منين؟ نحبوا نمشيو من ال zéro حتىش ال n moins 1 وباش نعمر les cases نتاعي. Donc اول حاجة باش نقول له عليه شنو؟ اني باش نجي لهنا باش نقول له تو pour باش ناخذ ال i نتاعنا نتاع العاده، de باش نمشيو قلنا من ال zéro حتىش لل n moins 1 paire. باهي، باش نحب نعمل هذه لهنا donc في وسط ال pour نتاعي قلنا نحب نعمر التابلو ولا؟ Donc باش تمشي بال case بال case. باهي، ال i donc شنو هي ال i لهنا؟ ال i باش يكون فيها l'indice de la case، l'indice اللي هم هذوما. Donc قلنا هنا من ال zéro حتى ال quatre، ال i باش تكون zéro المرة الاولى، باش تعدل ال 1، تعدل ال 2، 3، 4، voilà. Donc اللي هي ال 4 نتاعي c'est le n moins 1. وقتها c'est bon باش نخرج من ال pour نتاعي. باهي، donc في كل مرة شنو نحب نعمل؟ نحب نعمر la case numéro i كيك ولا؟ نعمل مهم. Donc عندي ال ième case، donc عندي le tableau نتاعي هذا، supposons هذا التابلو. Par exemple حاجة كيما هكا. باهي، donc باش نعمر في الاول ال case هذه اللي case 0، باش نتعدى ال case 1، باش نتعدى ال case 2، 3، 4، 5، وانت حتى اللي توصل ال n نتاعي معناها. Répéter jusqu'à حتىش لا للآخر. مش نعمل répéter بالعادة، باش نعمل ال pour. ال pour هي شنو؟ ال pour elle va répéter donc اما لكن باش تعاود العدد معروف، معناها تقول لي donc 0 n moins 1 نعرفها قداش مرة باش تعاود. بالنسبة لل donc répéter نتاعي كيف نخدم بها ال répéter في العادة نخدم بها كي تلقاني ما نعرفش قداش مرة باش نقعد نعاود. Donc répéter jusqu'à une condition. لهنا عندي باش نقول له عاود خمسة مرات ولا عاود 10 مرات selon ال n نتاعي قداش باش يعاود، باش يمشي من الصفر حتىش لل donc ال n moins 1. لهنا de 0 à n moins 1 ناقصني à 0 n moins 1. شوف باش نعمل. Donc اول حاجة باش نجي لهنا كيف كيف باش نعمل écrire، باش نقول للسيد اللي قاعد يخدم باش نقول له اعطيني l'élément نتاع ال case نتاعي. لهنا شنو نجم نحط؟ اي حاجة. بالنسبة لي باش نحط لهنا حاجة تكون معناها كيما نقولوا مثلا شوية. قلنا par exemple هنا شنو؟ Donner l'élément de la case نفسها. وباش نجي لهنا باش نعمل virgule i. باهي، اش معناها هذه لهنا؟ معناها لهنا باش شوف شو يقول لي ديما باش يافيشي لي le message donner l'élément de la case، بعتالي باش يافيشي لي قدامه ال i قداش فيها. اذا كان فيها zéro باش يقول لي de la case zéro، de la case 1. Donc اذا كان ال i فيها 1، de la case 2. وقتها معناها تقول هنا شوف شنو نقول له باش على الاقل هكا تلقاه واضح ال donner نتاعي. Donner par exemple l'élément de la case 0، donc عارف انه باش يعمر ال case هذه. كي تلقى ال i نتاعي قال 5، donner l'élément de la case 5، donc عارف نعمر في ال case 5. كيف كيف donc لهنا هذه juste ماهيش donc ماهيش لازمه، نجم نحط par exemple لهنا donner un élément هكا هاو صحيحه، لكن لهنا juste باش تكون حاجة واضحة اكثر، العبد يخدم معناها نقول donc ما يعرفش فاش قاعد يعمر. Donc باش تقول له تو donner un élément نتاع ال case انا هي معناها ما يعرفش. باهي باهي، لهنا عندي écrire. باهي، ومن بعد ما نعمل lire تو، donc بعد ما نعمل écrire تو باش نعمل lire. باهي. طيب يقول القائل، oui نعم. لازم نحطوا فاصل قبل ال if. اي لازم تحط فاصل. Donc تلقى عندك باش تزيد donc une variable هنا باش تافيشي ال contenu نتاعها. Donc كيما نقول هنا donc كل variable عندها valeur اللي هو contenu. كيف تحب تافيشي ال valeur donc اللي موجودة في وسط ال i، تعمل فاصل وتحط ال i وتكون البرة بالطبيعة من ال message نتاعك. OK. باهي، وتوا لهنا شنو قلنا؟ Donc lire معناها lire معناها donc ال valeur donnée هذه فين نحب نحطها؟ Donc قلنا شنو؟ Donc عندنا un tableau، شو اسمه التابلو نتاعي؟ اسمه T. Donc نحب نحطها في ال case i، donc في ال case donc numéro i de tableau T. Donc باش نعمل هنا c'est T de i، نحل هنا deux crochets ونحط ال i نتاعي. ايش معناها لهنا؟ معناها donc اذا كان ال i نتاعي zéro باش تولي c'est donc c'est T de zéro. T de zéro هو هذا، c'est le donc c'est la case d'indice zéro. اذا كان ال T نتاعي 1 باش نحط لهنا case d'indice 1. اذا كان ال T نتاعي 2 نحط لهنا، ال T نتاعي 3 نحط لهنا، وانت ماشي. OK، عندي message من غير ما نعمل i. لا، لهنا ما تسحقش نعمل حتى شيء. Donc هكا لهنا نكون كملت ال pour نتاعي. هذه ال pour نتاعي شو باش تمشي؟ باش تمشي قلنا من ال zéro حتى ل n moins 1 وباش تعمر التابلو نتاعي بال case بال case. Donc عندي لهنا fin pour. باهي، خلينا نرجع عند الدكتور، شنو قال لي عمل؟ قال لي لهنا puis afficher les éléments pairs. Donc عندي لهنا اول حاجة donc قال لي afficher. Donc afficher نعرف كيفاش نعملها لهنا. Donc بكري نعرف هي نخدموا بال écrire. Écrire هنا باش تعمل l'affichage. باهي، لكن نحبوا نكتبوا لهنا؟ Donc on veut afficher seulement les entiers pairs، مش الكل. Par exemple شو عنده لهنا؟ عندنا 10، 18، 4. شنو افيشا لهنا؟ افيشا 10، 18 و4. Donc لهنا donc التسعة والسبعة هذوما شباب خاطرهم ce sont des entiers impairs، ما افيشاهمش. باهي، supposons اني par exemple نعطيك انت قدامك التابلو هذايا، نعطيك par exemple قدامك، معناها مش في donc انسالي في l'info، عندي ورقه، donc ورقة مديتها لك فيها التابلو هذايا، نقول لك اعطيني les éléments pairs du tableau. Donc شو باش تعمل؟ باش تغزر التابلو نتاعك وتقول لي شنو les éléments pairs كيك ولا. شوف par exemple هذه paire، 10 لا، 18 لا، 4. باهي، لحظة بقى، عندي message monsieur قرينا. Donc عم نحاول نعملوا pour i اصغر او égal من i plus 1. Donc هذيك تنجم معناها كيما نقولوا selon، كيما قلت لك donc selon l'exercice، ما نعرفش شنو بالضبط معناها باش يكون عندك يعني exercice باش تخدم به حاجة كيف هناك. Juste كان عندك l'énoncé نقول لك علاش عملت كيف، على خاطر selon شنو كيما قد كي نحكي بك راهو كل problème وكيفاش نخدموه. Donc قليل فين تلقى donc deux problèmes بالضبط donc يتخدموا كيف كيف. باهي، donc كيما قلنا نقولوا لهنا donc عندي un tableau فيه 5 cases باش تغزر له انت donc بعينك. Donc هذه paire تافيشيها، ماهيش paire تعديها، paire تافيشيها. باش نعمل نفس الحاجة تو لهنا، juste معناها كيما نقولوا في غد باش تغزر لها بعينيك انت، باش نمشي باش تقول donc ال machine تاعك باش نقول لها نحبك تغزر les cases الكل بال case بال case بالطبيعه. خاطر شنو هي؟ ما تنجمش par exemple تعطيه un tableau وتقول له خرج لي شنو فيه، لا. Donc لازم تقول له راهو امشي بال case بال case باش نقعد ندوروا في التابلو نتاعي، وفين نلقى case paire راني نحب نافيشيه. OK، donc كيف كيف باش نعاود نعمل boucle نتاعي. Donc باش نمشي في التابلو نتاعي وباش نقعد ندور فيه، فين نلقى une case paire نافيشيه. باهي، donc باش نعاود ندور في نفس التابلو نتاعي. Donc باش ندور في ال tableau، donc ديما قلنا باش نستعملوا، donc في اغلبية الوقت باش نستعملوا حاجة كيف هكا. Donc عندي باش ندور في التابلو باش نستعمل ال pour نتاعي، نفس ال pour اللي عملناها بكري، باش نمشي donc في التابلو نتاعي من ال zéro حتىش لل n moins 1. Donc اللي هي من الاول حتىش للاخر، من ال case الاولى حتىش لل case الاخرى. باهي، شو باش نعمل؟ يقول القايل هنا تو هنا شنو نحب نعمل؟ نحب نغزر par exemple supposons ال i نتاعي zéro هذه، donc نحب نغزر ال case zéro، شنو نقول له؟ باش نقول له اذا كاني paire l'affiche، donc je veux l'afficher، اذا كاني ماهيش paire ما نحبش نافيشي. Donc عندي لهنا une condition، ما عنديش؟ Voilà، donc عندي une condition، عندي condition تاع parité، paire ولا مش paire. اذا كان paire je veux l'afficher. كيفاش نعمل les conditions؟ عندي si. Si, monsieur. Voilà، si تتسمى donc structure conditionnelle. عندي si، si شنو لهنا؟ شنو نحب نقارن بشنو ولا شنو هي ال comparaison اللي نحب نعملها؟ شنو هي ال condition اللي عندي؟ N div 2. N div 2. لا، لهنا ال n هي شنو هي؟ ال n هي c'est donc ال longueur نتاع ال tableau. C'est bon، كملت بها ال n، ما عادش حاجتي بها. ال nombre monsieur في ال tableau. T de i، T de i. Voilà، donc c'est le T de i اللي هو ال contenu. 2 égale 0. Voilà، donc T de i mod 2، T de i mod 2. ال mod هي شنو هي ال mod؟ ال mod خرج لي باقي القسمة على اثنين. Donc كي نعمل القسمة الاقليديه نتاعي نتاع العدد égale 0. القسمة الاقليديه هذه، donc par exemple هنا عندي، ما نعرفش، هنا par exemple هنا 2 ولا هنا c'est le T de i. باهي، donc ال mod نتاعي تنجم تقول هو الباقي القسمه، هو باش تلقى لهنا c'est le reste de la division euclidienne، وخارج القسمة لهنا يتسمى c'est le div اللي هي donc خارج القسمه، وهذا يتسمى باقي القسمه. Donc كي نعمل هنا donc T de i mod 2، donc باش نقسم T de i sur 2 ونشوف شنو الباقي نتاعي. اذا كان الباقي نتاعي zéro واش معناه؟ معناها c'est un numéro pair. Donc voilà، donc si T de i égale 0 Écrire le nombre est pair. Sinon, Alors Alors Voilà، donc alors شنو باش نعمل هنا في وسط ال si نتاعي؟ Voilà، donc je vais afficher donc le numéro là، écrire. Écrire dans Écrire شنو ولا هنا؟ Écrire T de i. Donc je veux afficher ال contenu نتاع ال case نتاع ال case نتاعي. Donc اذا كان T de i شبه هذه pair، mod 2 égale 0 معناها pair، si T de i pair je veux afficher T de i. نجي لهنا باش نعمل fin si، donc عندي donc ال si نتاعي ديما نسكرها fin si. نجي لهنا باش نعمل fin for. هكا c'est bon، déjà كملت ال programme تاعي. Donc juste ديما قبل ما نعمل ال programme نجي لهنا باش نعمل par exemple نسميه algorithme. نجم نسميه اللي نحب نسميه اسم لهنا، par exemple نسميه exercice 1. نجي لهنا باش تعمل donc fin، باش تعمل début الفوق. Donc عندي c'est l'algorithme تاعي début باش نخدم الخدمة نتاعي لان اش عملنا؟ Donc écrire و lire n. بعد لي هنا donc قاعد نعمل في ال remplissage نتاع التابلو نتاعي. بعد لي هنا قاعد نعمل فيه parcours نتاع التابلو، قاعد نشوف التابلو نتاعي شنو، donc شنو فيه، وقاعد نقارن كل case. Donc نعمل ال case نتاعي mod 2 ونقارنها بالصفر. اش معناها؟ Donc اذا كانوا pair je veux l'afficher، sinon ما نعمل حتى شيء، معناها ما عنديش انا condition اخرى. Donc نحب نافيشي كانوا pair، هذيك condition تاعي. Monsieur. Oui. TDO monsieur. باهي، يقعد لنا تو TDO. TDO نتاعي معناها TDO معناها c'est le tableau déclaration des objets. باهي، donc كيما قلنا objet، شنو هما les objets؟ قلنا les objets اللي هما donc les variables نتاعي. Les variables شنو عنده؟ عندنا n. Donc n. عنده قلنا un nom وعنده type ولا؟ Type. Donc N. باش نعمل le tableau نتاعي شنو عندي؟ عندي ال n وال t شبيهم؟ وال i. عندي ال n وال t وال i. الو مش بيهم ال n وال t وال i؟ ال n وال i. Voilà. ال t. عندي مش عندي ال n وال i. ال i. Donc عندي ال n وال i شبيه؟ Entier. Entier. ال n وال i entier. T. وال t monsieur tableau. C'est un tableau de n entier. N. C'est un tableau d'entier. OK. باهي. Donc, عندي لهنا donc c'est le TDO نتاعي. اش معناها TDO؟ شكون يقول لي شنو هي ال T وشنو هي ال D وشنو هي ال O؟ Tableau de déclaration des objets. Tableau déclaration des objets. Voilà. باهي. Donc عندي لهنا l'objet نتاعي. وعندي لهنا nature، type ولا nature كيف كيف، هم يحطها في العادة كيف. Donc c'est type nature، مش مشكل. باهي، donc شنو عندي؟ عندي I ال n N وال i entier. فيهم Entier. Ce sont des entiers. هاي شنو عندي؟ Tab. Tab. وعندي t. Bon، يا نحط tab ونعمل تعمل td nt، نعمل حاجه كيف هكا. ايش نعمل هنا؟ C'est un باش نكتبوا tab ونعملوا تابلو اخر ونفسروا فيه tab اش معناه. كيف كيف نجم نعمل هنا par exemple tableau de n entier. صحيح، زوز صحاح. تو نحكيو عليها مره اخرى، التابلو تحكيو عليه لكن اسمه ال tableau déclaration des nouveaux types، يسمى TD NT. اللي هو عندكم ال choix باش تعملوا حاجه كيف هناك ولا باش تعمل type tab وتحطوه في الجهه الاخرى. Donc كيف كيف. Monsieur. Oui. Monsieur، ال saisir وال remplir ديما يتبدلوا في ال programme ات ولا juste نبدلوا jusqu'à؟ Selon، donc ثم معناها كيما نقولوا حاجه نوعا ما كي ال squelette، معناها كي نقول est-ce que عندي، معناها كيما نقولوا حاجه عندي une condition ولا ما عنديش، ولا في عندي condition اش نعمل. لكن في العاده معناها كي نقول شنو نجم par exemple نعطيك يعني تو نقول لك هذه راهو 90% من les cas تجيك حاجه كيف هناك باش تخدم بهذه. ينجم يجيك حاجه اخرى وتخدم بها وتقول لي انت قلت لي راه اخدم بهذه، قلت لك لا، نقول لك ما قلتلكش، خاطر تنجم انت par exemple تخدم حاجه اللي هي في اغلبيه الحالات donc تخدم هذيك هي الحاجه الصحيحه. ينجم يجيب لك حاجه مثلا باش تعمل saisie بطريقه اخرى ولا باش تعمل remplir بطريقه اخرى، وقتها معناها تقول الطريقه هذيك ما عادش تخدم. Donc اما لكن تو ان شاء الله بالوقت donc نعطيكم les astuces اللي تستحقوهم باش انكم تخدموا معناها كما نقول donc les cas donc général، اذا كان تجيك حاجه تقراها معناها تقول تعرف انه ما ثماش حتى astuce فيها، directement تصب الصبه وتخدم، معناها فهمت، تك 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 في لحظه. بينما كي تلقى فيها شويه تخمام اللي هي معظم donc les problèmes اللي يجيو في donc les devoirs، باش تلقى فيهم partie لازم تكسر فيها راسك وتحاول تخمم وتلقى une solution. Donc لهنا كاش في l'info ديما نقول لكم ما ثماش حاجه معناها كيما نقولوا générale، ما ثماش قاعده. Donc القواعد شنو؟ ما كي نقولوا قاعده ولا في l'info ايش معناها؟ معناها تقول تعرف كيفاش تكتب ال pour نتاعك، تعرف كيفاش تكتب ال si، تعرف كيفاش donc ال syntaxe نتاعك كيفاش تخدم، تعرف كيفاش تسمي les variables نتاعك، تعرف par exemple تخدم donc ب réel ولا تخدم تابلو ولا تخدم donc هذوك نوعا ما هما donc القواعد. اما لكن par exemple باش نعطيك مثلا نقول لك bloc نتاع الكود هذا احفظه كيف هناك ديما يجي، مش صحيح. عايز نقول لك par exemple شنو، donc نجم par نقول لك راهو 90% باش يجيك حاجه كيف هناك، انت وزهرك. Donc لكن اسمك الدكازه برشا ولا قمار، معناها كما نقولوا بالنسبه لي معناها قد نجم، donc نجم تجيك حاجه donc اخرى وتخدم، انت ماشي باش تخدم وهي ما تخدمش. Donc بالنسبه لي اهم حاجه شنو؟ Donc تفهم ال programme تاعك شنو طالب منك، وتحاول معناها تقول donc t'adapter طريقه التفكير نتاعك selon ال programme هذاك. Voilà. Monsieur, Oui. فاست si T de i moins 2 égale 0 مش فين هذه؟ نمشوا بال case بال case. شنو هي نهي T de i moins انت moins لهنا 2 zéro؟ اختصرتها عملتها طول égale 0. شنو هذه لهنا؟ ايه، alors écris T de i، مش normalement نحطوا sinon تعدوا لل case اللي بعدها؟ لا، ال pour تتعدى واحده واحده. ريت لهنا، ريت ال boucle pour هذه؟ ايه. Déjà هذه باش واحده واحده باش تمشي لل boucle اللي بعده. Donc شنو عندي؟ عندي الاربع سطور هذوم، خمسه سطور. Donc شنو باش يقعدوا يتعاودوا هذوك؟ Donc هذوما لهنا donc باش يقعدوا لهنا يتعاودوا بالنسبه لكل case. كيف تلقى عندي donc ال i égale zéro، شنو باش نعمل؟ Donc باش نقارن T de zéro اللي هي ال case الاولى بالكل. Donc T de zéro اللي هي هذه في التابلو نتاعي، باش نعمل ال mod نتاعها ونشوفوا est-ce que donc mod 2، نشوفوا est-ce que zéro ولا لا. Donc معناها mod 2 égale 0، معناها donc c'est un entier pair. Donc اذا كان pair، je veux l'afficher، je veux l'écrire. بعدين donc شوف شو يعمل هنا ال pour هذه. ال pour باش تمشي، donc ال i باش تولي 1. Donc je veux comparer تو T 2، donc T de 1 mod 2 بال zéro. Donc نشوف est-ce que T de 1 mod 2 est-ce que égal 0 ولا. اذا كان zéro معناها nombre نتاعي pair، donc je vais l'afficher، sinon نتعدى. معناها كيقول donc شنو نقعد ديما لين donc لين تابلو نتاعي يوفى jusqu'à نوصل حتىش لل n moins 1. Donc اذا كان ال n نتاعي 5 نوصل حتىش ل 4، كان ال n نتاعي 10 نوصل حتىش ل 9. انت وال انت وال n، oui. مسيو، مثلا كان قال لنا في l'exercice impair، juste نخليه نفسه ال programme كيك ونبدلك ال si T de i moins deux égale zéro، هذيك نبدلها. Voilà، donc تحط هنا كي impair، donc تبدل فيها. Différent. تولي égal 1. تولي donc يا différent zéro يا égal 1، زوز صحاح. Différent de zéro. خاطر هي شنو باش تكون؟ Donc اذا كان ماهيش zéro شنو باش تكون لهنا؟ باش تكون عندي 1، خاطر ديما شنو mod 2 الباقي نتاع القسمه نتاع اي حاجه على donc على 2 ماهيش باش تكون différent de 1 et 0، معناها باش تكون عندي donc يا صفر يا واحد. Donc نحط لهنا donc شنو هي différent algorithmique تولي كيف هناك، donc تشطب عليه، والا باش تعمل i égal 1، كيف كيف زوز صحاح. باهي مسيو. Voilà. عاش. من غير مزيد. مسيو. Oui. يا اخي، بعد ال début لازمنا نبعدوا كي باش نكتبوا معناها في l'algorithme ولا؟ لا، juste لهنا par exemple، شوف انا ريتك اللي قاعد نبعث فيه، يعني لهنا هذه ال partie par exemple، هذه لهنا، donc ال partie هذه اللي قاعد نبعث فيها juste لهنا، هذاك juste معناها donc زينه وكهو، يعني قاعد معناها donc juste حبيت نوريكم انه راهو donc ال partie هذه تابعه ال pour هذه، donc كيف كيف لهنا، donc هي تابعه هذه. نجم par exemple نزيد نعمل خط لهنا، فهمت؟ نجم حتى نعمل ما حاجه كيف نجم نعمل حاجه كيف انك هذيك juste لهنا شنو juste ليكم انتم معناها بالنسبه donc l'algorithme تحب تخدموا الكل في نفس donc في نفس ال partie، اخدموا فرد partie، ما يهمش الا اذا كان قال لك. بالنسبه لل Python لا، ال Python يفرض عليك باش تبعد، باش تعمل حاجه تسمى tabulation والا تسمى indentation donc بال anglais، donc وقتها لازمك تعمل الحاجه هذه. بالنسبه لل algorithme من المستحسن تبعت، OK، من المستحسن معناها يقولوا حتى شنو ليك انت اول حاجه باش كي تعاود تقرا الخدمه نتاعك، ولا حتى لل prof اللي يصلح لك، على الاقل لك توريه اللي انت عارف ايش قاعد تعمل وتخليه donc تسهل عليه ال correction، فهمت؟ مسيو، انت Voilà. لهناك ما كتبتش فاست هذيك procédure saisir فك ما ال partie. عنديش لهنا des procédures، ما عنديش، خدمت juste algorithme simple. عادية. فهمت؟ ما خدمتش لهنا donc لا procédure لا fonction. فهمتك. انت مش تنجم يا خدمت message ما يتبدلش. طيب، بالواحد بالواحد، ما نسمعش الزوز. مسيو. Oui ايناس. Monsieur، ال programme اللي عملته دي تو تنجم تقسموا ال procédure كل اي. ولا fonction نجم. واحدة وحدها؟ Donc شنو تنجم تعمل عندك لهنا la partie saisir هذه، la partie saisie تنجم تخرجها وحدها une fonction ولا une procédure. عندك لهنا كيف كيف la partie remplissage، déjà اني قسمتهم هكا وحدها، ثم سطر فارغ عملت بيناتهم. معناها وثم مسيو لهنا procédure و remplissage و afficher، هذوما Donc ثلاثة. عندي لهنا donc saisir و remplir و afficher، نجم تخدمهم donc sur donc بالنسبه لهنا fonction donc ولا procédure. Donc هنا كيما تحب، saisir بالنسبه لي fonction، procédure كيف كيف، remplissage في العاده نخدموا une procédure، وكيف كيف affichage نخدم procédure. لكن هنا donc saisir نخدم procédure ولا fonction، juste باش تفرق شويه في الكتيبه هكا. لكن هنا donc نجم نخدموا هذه avec la programmation modulaire، نخدموا فيه trois modules. Donc عندي ثلاثه partie ات déjà هو موجودين في الخدمه نتاعي نخدمهم. Donc هنا ما قاليش اخدم donc programmation modulaire، خاطر juste حبيت نخدم حاجه simple، خاطر كي باش نحلوا تو القوس نتاع les fonctions نتاع كل شيء ما باش نكملوا ال séance اليوم، معناها باش نقعدوا حبل الغدوه. Juste انا حبيت نعمل donc un petit rappel simple، حبيت نلم فيه شويه حاجات. Donc نلموا les tableaux، donc نحكيو شويه على les boucles pour، نحكيو شويه على les conditions. اي donc بالنسبه في الباك نكتبوا كامل les procédures لميس، voilà. Donc juste لهنا هذا c'est un rappel، مازلنا بعد على ال bac، juste في الاول هكا بشوي بشويه، وتو نوصلوا من بعضنا للباك ان شاء الله، مازال معهم طويل. باهي، عندناش question بالنسبه لهنا؟ ال remplissage ما يتبدلش. كيف كيف ال remplissage لهنا هذا، لان عندي un simple remplissage ما فيه حتى شيء. ينجم يعطيك par exemple طريقه اخرى ماهيش standard باش تعمل بها remplissage. ينجم يكون عندك par exemple des conditions على الحاجات اللي باش تحطهم في ال tableau. Donc قبل ما تعمل هنا lire لازمك تعمل معناها تقول باش تقول له est-ce que هنا donc ال valeur نتاعي هذه valide والا لا، باش تعمل عليها validation et cetera. Donc ثم برشا حاجات. Donc الخدمه بشوي بشويه طبعا نقول donc نشوفوا donc برشا حاجات اللي هي هنا باش قلنا donc معناها نقولوا donc كيفاش نخدم ال remplissage، donc كيف تلقى عندي une condition، كيف تلقى عندي معناها نقول donc. Selon donc l'énoncé نتاعك. Donc كيما قلنا في l'info راهو ما ثماش قاعده، donc ما ثماش عندي هذيك راهو تخدم كان هكا ولا تخدم بالطريقه هذيك. ثم اول حاجه ديما ثم plusieurs méthodes. Donc ما تلقاش par exemple ما عنديش حاجه par exemple هذه نجم par exemple باش نحط له مثلا égal 0، نحط par exemple différent de 1، زوز صحاح هذيك. Donc méthode اخرى باش نخدم بها نفس الحاجه. نجم في غد باش نخدم بال pour، نخدم بال répéter، نجم نخدم بال tant que، نجم نخدم donc عندي نجم نخدم في غد بال si، نجم نعمل طريقه اخرى، نجم نخدم برشا برشا حاجات هنا والكلهم صحاح. Juste هنا شنو donc ثم حاجه donc اول حاجه اسهل وفي نفس الوقت معناها تقول تكون خير. Par exemple هنا باش نخدم بال pour خير من نخدم بال répéter و jusqu'à وال tant que. لهنا باش نخدم بال si خاطر عندي donc هذه احسن طريقه. لكن بالطبيعه معناها كما نقولوا انتم في ال programme تاعكم ماكمش مطالبين باش تخدموا بحاجه معناها كما نقولوا تكون optimale، juste مطالبين باش تخدموا بحاجه صحيحه. Donc par exemple تخدمها لهنا هذه بال répéter donc jusqu'à ولا donc بال tant que باش تكون عندك صحيحه. الفايده يكون عندك ال logique نتاعك صحيح لهنا. Donc اما لكن شنو مادام ال programme تاعك يخدم تاخذ note ك. Donc هذيك اللي هنا في l'info بالنسبه لل programme تاعكم انتم. Monsieur. Oui. Monsieur يا اخي ال fonction ترجعنا حاجه ولا procédure؟ ال fonction عندها آه. Une valeur retournée. انا نجم نخدم في Python وال Go نوحل نجمش نخدمه، شنو نعمل باش نتحسن به؟ سؤال باهي هذا. Donc بالنسبه للعباد اللي تخدم en Python، علاش Python اسهل؟ Python خاطر donc تنجم تجرب، تنجم تشوف يعطيك بالضبط شنو l'erreur نتاعك، يعطيك بالنسبه donc لل Go يعني donc ما يقولكش فين الغلطه. لو كان عندك غلطه ما تعرفش، لازمك انت وحدك وحدك معناها كيما نقولوا تعرف به. لهنا كيفاش الحل؟ Donc اول حاجه تخدم donc بالخدمه. راهو شنو يقول لك؟ يقول لك ثم مثل فرنساوي يقول لك à force de forger on devient forgeron. Donc معناه انت كيف تخدم برشا مرات، تخدم plusieurs exercices وتتعلم وتغلط وتشوف شنو الحاجه الغلطه اللي عملتها. في نفس الوقت معناها شنو تكون تخدم وعلى الاقل عندك مثلا شكون يعرف، تنجم تشاور ولا تنجم تساله ولا تنجم تقول له par exemple صلح لي ولا حاجه. وبشوي بشويه وقت تولي معناها تقول كيف تخدم algorithme تولي directement عندك الطريقه نتاع التفكير نتاع ال programmation، خاطر معناها يقولوا عندها donc طريقه نتاع تفكير اخرى مش كيما بقيت les matières الاخرين. Donc باش تخمم avec معناها باش تقعد معناها تقول تخمم انا نعمل هكا ولا نعمل هكا، ثم شويه تفكير معناها تقول philosophique فيها الحكايه، ماهيش مش بدك باش نحفظ les formules نتاعي ونصب. Donc هذيك كيفاش par exemple donc نتحسن في l'info بصفه عامه، quel que soit algorithme، quel que soit Python. Monsieur. Oui، نعم دليل. تو انت كي قلت ال programme ما يخدمش معناها ما تاخوش note، ياخذ صفر؟ شنية؟ لا لا، donc ديما par exemple كيف تخدم شويه من ال programme ولا تخدم donc partie منه، كل partie باش يكون عليها note. باش يكون عندنا donc par exemple donc ال prof عنده donc un barème. Par exemple شو يقول لك مثلا donc خدم ال partie هذه، donc عمل ال boucle pour بالصحيحه، عمل مش عارف شنو، donc كل partie عليها note. نجم par exemple شنو باش تخدم programme يخدم باش تاخذ عليه 20 طول من غير ما يغزر ال prof، OK؟ معناها نقول donc شنو donc يخدم اموره مريقله عندك 20. كان ما يخدمش وقتها باش نقعدوا معناها نقولوا ناخذوا des parties ونشوفوا معناها نقولوا كل partie قداش elle sera ال note نتاعها. باهي. لميس قالت في ال devoir de contrôle الاول شنو باش تجي فيه؟ في ال devoir de contrôle الاول باش تجيكم اللي قريتوه donc في ال semestre الاولى، اللي هي معناها نقول باش تكون اللي قريتوه عام ناول plus اللي باش تخدموه السنه. بالنسبه donc ثم Python في الباك، ثم Python عندكم déjà عندكم un examen pratique باش تعديوه، donc تابع الباك باش تعدى donc juste قبل ال bac principal شوي، تعدى في اخر ماي. Donc عندكم épreuve نتاع bac pratique باش تكون 100% Python، 100% pratique، كلها على ما باش نعطيك donc problème وتخدموا باش نعملوا donc interface graphique، حاجه سهله على الاخر ما فيها حتى شيء. Donc ال bac pratique نتاعكم source de note، juste لازم نركزوا فيه شويه. وبعد donc في ال bac théorique donc ينجم par exemple يجيب لك partie فيها Python، ولكن في العاده الكل algorithmique. باهي، donc لميس قال donc TD NT مش لازم. Donc عندكم مش عندكم ال choix، تحبوا تعملوا TD NT ولا تحبوا ما تعملوش. Donc هذا ال programme تاعكم شنو يقول. Donc في العاده هما ال profs اللي قاري فيكم خاطر متعودين يخدموا TD NT، donc تلقاهم كلهم. Donc juste قاعدين في l'habitude معناها نتاع باش تخدم TD NT، لكن ال programme تاعكم يعطيكم ال choix باش تخدم TD NT ولا. Monsieur. Oui. Monsieur، شنو TD NT؟ نحن نخدمو كان ب TDO. اي TD NT ثم voilà، donc ثم قلت لك profات معناها مازالوا اللي يخدموا TD NT، اللي هو شنو؟ Donc عندهم الحق كبير. Donc ال programme تاعكم يقول لكم عندكم deux choix، يا تخدم TD NT يا تخدم TDO TD NT، يا donc يا تخدم TDO كهو يا تعمل TD NT و TDO. TD NT هذايا معناها باش نعمل déclaration des tableaux، يتسمى ال tableau déclaration de nouveau type. هذايا راهو تابع ال programme القديم اللي قبل ما كان يتقرا Python ل4 سنين التالي تقريبا. Donc نحى ال programme القديم هك. Donc كنا معنا كما نقولوا كان ثم langage اسمها باسكال، اللي هي langage قديمة على الاخر. Donc الحمد لله تنحات، وكان فيها معناها كما نقولوا برشا حاجات، منهم معناها كما نقولوا donc ال partie نتاع ال déclaration هذه اللي هي TD NT، خاطر وقت قبل معناها كما نقولوا كنا نحسبوا donc les tableaux comme un nouveau type، معناها كما نقولوا donc type جديد وباش نعملوا déclaration واحدة وكل شيء. بالنسبة لل Python ما عنده حتى معنى باش تعمل TD NT، خاطر donc ماهوش nouveau type، وبالعكس déjà donc un type donc de base في ال Python. Juste هذيك مازالت معناها نقولوا عندكم ال choix باش تخدموا avec un TD NT. باش donc TD NT باش تعمل، باش تحط عندي par exemple donc un tableau فيه case واحده، التابلو هذاك باش تحط فيه donc عندي par exemple هنا T c'est de type donc table هنا، وباش تحط لهنا par exemple donc TD NT تحط tab c'est un tableau de n entiers، juste step اخرى بالنسبة لي زايدة باش تعمل déclaration صحيحه ممكن زايده. معناها حتى ال programme تاعكم يقول لكم راهو تنجم تستعمل juste le TDO كهو بالنسبة création des tableaux. باش تستعمل donc les TD NT صحيحه مش صعيبه، ولكن باهي. Donc لارا بالنسبة donc عندك l'enregistrement، les fichiers هذوك تابعين les bac sciences، donc sciences informatiques، ماهوش تابعين الباك. Donc عندنا شنو؟ Structure de données, conditions, donc les boucles, les sous-programmes اللي هما donc les fonctions ou les modules, donc les boucles اللي هما يسموا les structures itératives. عندكم donc عندي fichier PDF تو نبارتاجيها معاكم، فيها donc ال programme تاعكم. لكن بالنسبة enregistrement donc les fichiers هذوك تابعين le bac sciences informatiques. Donc السنة ما عندكمش برشا حوايج تقراو، مش باش تقعدوا معناتها تخدموا، تركزوا على les fonctions، les procédures، وبعد تالي donc بعد في ال S2 باش تخدموا على donc باش تركزوا شوية على ال partie pratique اللي باش تخدموا les interfaces graphiques اللي باش تخدموا بها بعد تالي في ال bac pratique. واضح؟ السؤال نتاعك هذا والله ما نعرفش قداش، donc اسال ميسة تقول لك. ما نعرفش يعني، juste تقري وبس، حاجة ما نعرفش. مسيو، اليوم تخدموا كان l'exercice هذايا؟ عندنا واحد اخر باش نخدموا exercice، juste قاعد نستنى donc les questions، donc مازال عندنا وقت، juste نجموا نكملوا في الوقت. Juste الحاجة باش نعملها لهنا، juste نلوج على éditeur نتاع Python en ligne باش ما نبقاش تلفتوني. مسيو، مسجل الحصة؟ مسجله، تلقاها على اليوتيوب وتلقاها على الفيسبوك. باهي. باهي، تشوفوا في l'écran تاعي؟ آه. باهي، نشوفوا يخدموا ولا ولا امريكا. باهي، واش نحبوا نعملوا donc اللي خدمناه توا، juste باش نخدموه en Python. باهي، شكون ميسا؟ Juste اكتب ميسا زواري سكول صحيت في ال groupe نتاع تلقاه ميسا زواري سكول، ولا فراس، ثم فراس شاوش، الزوز هما لاهين بالادارة نتاع ال plateforme، وشوف معاهم. Donc في بالي ثم plusieurs matières، donc ثم info، ثم mécanique électrique بالنسبة لجماعة ال bac technique، ثم physique و maths، مش عارف ثم des matières اخرين ولا. Bon، اني نقري juste info معناها. مسيو، حلي الميكرو، تاش تحل وحدك normalement راهو. مانيش مسكر الميكرو، محلولين. باش نشوفك donc déjà حل الميكرو ماكش قاعد تحكي، ممكن problème ال micro نتاعك. باهي. juste لحظة برك، خلينا نحط اللي خدمناه تو بجنب باش نخدموه. اي voilà، قاعد تحكي apparemment من الميكرو نتاعك من عندك، معنا خاطر نشوف فيك حل الميكرو. باهي، donc تو شنو نحبوا نعمل؟ نحبوا la partie اللي عملناها تو هذه باش نخدمها donc en Python. باهي، donc بالنسبة لل algorithme donc début والكل هذوما تنجموا تنساوه، معناها كي نقولوا ما همش، donc معناها كي نقولوا donc ما نحطوهمش. باهي، باش خلينا نسال juste نجاوب على السؤال، شنو هما les تاع troisième année اللي تعاودوا في الباك الكل؟ معناها مش فاهم اللي تقراو فيه. Donc هو شنو ريت l'info، donc l'info ما فماش معناها كي نقول شنو par exemple كيما ال maths ولا كيما ال physique تلقى فيه des chapitres. لا، l'info juste حكايه معناها تقول تبدا من الاول و donc تكمل، juste اللي نقراو فيه السنة هو الكماله نتاع اللي قريتوها عمناه ولا العام اللي قبل. Donc باش نبداو في ال lycée نتاع سنة، donc نقراو بشوية بشويه، donc عام deuxième وعام ال troisième وبالتالي عام الباك باش نكملوا donc اللي donc قريناه عملناه. ما قريتش info، تنجم تديرك روحك خاطر السنة donc شنو باش نحكيو على قريناه عملناه ولا باش نزيدوا عليه. Donc بشوية بشوية نجم تزيد تخدم وتلقى روحك. Donc ça va، مازال العام طويل وما تماش حتى شيء صعيب. باهي. Donc اول حاجة باش نعملها لهنا كما قلنا باش نبداو باش نخدموا la partie Python. باهي، donc عندي لهنا partie هذه lire و écrire، شكون يقول ايش تولي؟ Int input. باهي، شنو عندي لهنا؟ شو اللي عندي en Python؟ Donc عندي ال n هذه ولا؟ Donc اول حاجة باش نعمل n égal، صحيح. Donc عندي int input. علاش نعمل int input لهنا؟ int input على خاطر عندي لهنا عندنا نعرف انه écrire زوز في نفس الوقت. لا، donc هذيك ال input بس. Donc باش نعمل هنا donc int نتاع input اش معناها؟ باش نقول لك معناها لحظة. Donc عندي int int معناها entier. صحيح. بال entier اه. Donc عندي لهنا donner n مثلا. باهي، شتي لهنا par exemple شنو نحب نعمل مثلا لهنا print n directement، juste لكم انتوما باش نوريكم ال int input اش تعمل هذه. باهي باهي، شنو قال لي هنا لوطا؟ قال لي donner n، شوفوا فيها ولا؟ Donc قال لي par exemple نعطيه 5، كتبت له 5، donc عاود afficha لي 5. Donc print هذه ايش تعمل هنا؟ Print donc تعمل تكتب l'affichage écrire. تكتب. باهي، ترى خلينا نجرب نحيو ال int نتاعي هذه نشوف شنو يصير. شكون يقول لي شنو يصير؟ ترى شكون يقول لي شنو يصير؟ ترى مش باش يعرفها لا entier لا réel لا chaîne de caractères. ترى خلينا نشوف، ترى نعطيه 5 نفسها نتاع العاده، عاود afficha لي 5 كيف كيف. شنو الحاجة تبدلت لهنا؟ باهي، donc لهنا في ال programme تاعي هذا تو زوج سطور هذا، نحيو ال commentaire هذه. شنو ال type نتاع ال n؟ Entier. لهنا ال type نتاع ال n ماهوش entier. يقول لكم شنو ال type نتاع ال n؟ مش معروف. لا، ما نعرفش ترى type تقريبا T majuscule. لا لا. Caractère. باهي، شنو قال لي لهنا؟ شنو ال type نتاعي؟ Yes. قال لي STR. شنو معناها STR؟ STR en Python c'est chaîne de caractères. مهم. OK، donc STR هنا معناها قال لي راهو ال n نتاعي لهنا ال type نتاعها chaîne de caractères. Donc باش اني نحب نردها entier شنو نعمل؟ نجي لهنا ونحط int. Donc ال int هذه باش ندورها على partie هذه. Donc باش نحط، donc باش نعمل هنا c'est la partie، donc c'est la conversion en entier نتاع هذا الكل. Donc نحب ناخذ ال input هذيك ونحولها ل entier. Int هذه معناها donc هي اختصار بتاع كلمة integer اللي هي معناها entier بال anglais. Donc شنو نقول مسيو له؟ اخي، هو l'ordinateur كيف عرفها STR؟ وعلى خاطر هذيك par défaut donc ال input هذه ترجع لي une chaîne de caractères. سؤال باهي هذا. Donc هي خاطر بين deux quotes. Donc هي هذه لهنا لا ما عنديش deux quotes لهنا عندي donc عندي هذه donc une fonction يعرفها ال Python ترجع له une chaîne de caractères. Donc باش نعطيها هذيك 6 باش يقراها comme une chaîne de caractères. Donc اني لهنا كيف باش نحط له int قاعد نفرسي فيه باش انه يحول donc لهنا donc شنو رجعت له ال input يحول فيه ال entier ويحطها في وسط ال n. Donc نعمل توا ال print هذيك ال type de n باش يولي par exemple نعطيه 5 كالعاده باش يولي يقول لي توا classe int donc le type entier. واضح؟ Donc هذه ال int لهنا ايش تعمل؟ باش تاخذ ال input نتاعي ال donnée اللي saisie لهنا وباش تعمل لها conversion en chaîne donc conversion donc en entier. به كي بنعطيك par exemple تو مش entier نعطيه par exemple A ولا B ولا شو يصير تو لهنا؟ مكرر. Voilà باش يقول لي عندك erreur. شنو يقول لي لهنا؟ Donc يقول لي invalid literal for type int. معناها كيما نقول لهنا ما نجمش. Donc لهنا قال لي شنو؟ قال لي ال A هذه ماهيش donc une valeur donc dans la base 10. OK donc شنو هي ال int لهنا؟ ال int نتاعي باش تكون فيها حاجه معناها كيما نقولوا des entiers في ال base 10. انتم الكل تكنيك لهنا الباك ولا شكون لهنا مش bac technique؟ الكل bac technique. باك OK technique. Donc تعرف ايش معناها base 10؟ ايه. باهي OK باهي. Donc قال لي راهو ال A هذه ما تبع base 10 donc معناها donc خرج لي هنا erreur. الحاجه الباهيه donc في ال Python شو يعمل؟ Donc يخرج لي هنا erreur ويقول لي شنو بالضبط ال erreur. قال لي شنو السطر؟ قال لي في السطر هذايا، قال لي في السطر الاولاني هذايا نتاع n int input كذا، وقال لي فسر لي شنو ال problème. Bon ال problème في العادي يفسروا بال anglais donc لازم يكون عندي donc شويه donc فهم لل anglais ولكن selon ça ça va. باهي donc احنا بالنسبه للخدمه نتاعنا ماناش باش نقعدوا معناها نقولوا احنا شنو باش نمشيو بالثقه ونقولوا باش نعطيه donc un entier صحيح. باهي. Donc عندي لهنا donc عندي هذه قلنا donc ال écrire وال lire. تو مسيو عندي la partie pour هذيك. Oui نعم نقول بسيط دليل مسيو oui دليل. في exercice اخر ما نعمل مش ديما معناها int نجمو نعملو كي تبدا réel نعملو float input. صحيح donc انت اذا كان عندك entier donc اذا كانك انت donc تحب تحول l'entier اذا كان par exemple عندك réel باش تعمل float. صحيح كان par exemple عندك chaîne de caractères ما تعمل حتى شيء. فهمت؟ معناها حسب الحاله مش ديما int. Voilà donc هذه ال int لهنا خاطر هنا شنو نحب نعمل؟ نحب donc عندي ال n نتاعي نحبها تكون de type entier. هاك علاش قاعد نعمل في ال int شو مش ال A عندك بكري chaîne de caractères ما تعمل شيء. شنو قلت لي شكون تكلمت؟ شو ال A كي تبدا معناها باش نحولها من chaîne de caractères حتشكل entier باش normalement تولينا 76. انا نسيت قداه ال nombre de هذاك ال code ASCII اللي هي ما تعملش conversion وقتها donc avec la fonction int. وقتها عندنا des fonctions اسمه donc chr و ord لو نستعملوهم باش نعملوا conversion donc بين ال caractère وال code ASCII نتاعو. فنحكيو عليه هذاك كيف معناها هذيك لازمها قاعده واحده. باهي دالي قلت لي شو قلت لي دالي؟ قلت لي اخر سؤال سالته لي. قلت لك مسيو ممكن تبدا chaîne de caractères نحطوا ال input. صحيح donc نحطوا له خاطر déjà معناها ما نستحقش. شوف راه نجم نعمل str هنا قال لك انا زايده خاطر شنو هي déjà donc une chaîne de caractères قاعد نحول فيها chaîne de caractères donc زايد. فهمت؟ Juste نحاها زوز صحاح. باهي donc باش نمشيو توا لل pour نتاعنا. اش قلنا تولي عندي ال pour؟ قلنا تولي عندي pour i in donc in range. شنو عندي لهنا range؟ عندي n لازم نحط هنا شو راهو deux points لي donc لازمني لازم كيف نرجع déjà donc يرجعني لهنا. كيف نحي ال deux points هذه ونرجع باش يرجعني donc البلاصه الغالطه déjà. Donc نحط لهنا deux points ونرجع للسطر. باهي اذا كان par exemple ما نعرفش donc لقيت روحي لهنا وعندي déjà deux points غادي شنو نعمل؟ ننزل على ال tab ولا نعمل quatre espaces كيف كيف. باهي donc شنو عندي تو؟ قال لي écrire و lire هذيك. Donc كالعاده شنو عندي؟ Donc عندي لهنا T de i. Donc هذه تو عندي partie هذه écrire و lire T de i. Donc T de i شبه T de i donc égal à كيف كيف int. Input، donc نعرفوا انه التابلو نتاعي فيه des entiers، donc باش نستعمل int. نجي لهنا نقول له donner l'élément de la case I. لا، عارف شنو نوريكم حاجة. باهي، كيفاش نحط لهنا؟ عارف شو قال لي لهنا؟ شو قال لي؟ قال لي عندك غلطة، قال لي تسمى ال input هذه لهنا ما تنجمش تعطيها deux arguments، تعطيها يعني لهنا، donc اعطيها هذه virgule هذه اللي هما يتسموا donc deux arguments، يتسموا donc deux arguments. قال لي لهنا donc input expected one argument but got two، معناها لهنا معناها خذيت خرج. زوز، معناها لازم لهنا ال i نتاعي هذيك نحطها في donc في نفس ال message. باهي، كيفاش مسيو نحط ال i؟ نجم نعمل message، monsieur نجم نعمل message آخر TDI قال int input donner l'élément de case de i، وواحدة أخرى تاع ال n. باهي، شنو donc شنو تاع ال n؟ Donc تقصد donc هذه وحدها وهذه وحدها، راهو مش تابعين بعض. باهي، ريتو تو لهنا عندي plusieurs méthodes باش نجم نحط ال i نتاعي. Donc نعمل حاجه كيف نكتب شو يقول par exemple عندي ال n نتاعي كلا 5، باش يقول لي donc يافيشي لي ال i كيما هي. Or اني ما نحبش يافيشي لي ال i donc i كيما هي، نحب يافيشي لي بالضبط شنو هي ال case نتاعي، case 1 2 3 4 5، فهمت؟ باهي، شو باش نعمل؟ Donc طريقه سهله، نجي لهنا باش نسكر هذه، باش نعمل هنا plus، عندي une chaîne plus une chaîne تعطيني une chaîne. Donc لهنا باش تقعد واحده برك plus شنو؟ Plus نحب ناخذ ال i هذه ونحولها ل une chaîne de caractères. باش نعمل هنا str de i. Str de i ايش معناها؟ معناها كي نقول نحب نزيد ال i نتاعي من بعد كلمه case هذه، juste خاطر هي ال i نتاعي شنو ال type نتاعها؟ ال type نتاعها entier، نحب نحولها ل str. Donc هذه طريقه من الطرق. Donc وقتها لهنا باش يقول لي donner l'élément de la case 0، بعدين نعطيه par exemple هنا ما نعرفش نحط له 6، ما عرفتش شنو قال لي. قال لي ما عنديش t، صحيح. OK، donc هذيك هي معناها نقولوا كيفاش تخليها في شيلي الحاجه هذه. باهي، توا قال لي t ما يعرفوش هذا، عنده ألف حق. باهي، طيب باش نحلوا قوس على كيفاش نعملوا déclaration des objets، donc déclaration نتاع les tableaux en Python. باهي، بالنسبه déclaration تاع les tableaux في ال algorithme باش نعملوا حاجه كيف هناك. بالنسبه لل Python باش نجي الفوق بالكل، هذا معناه نقول donc هنا هذه حاجه تحفظ، هذه معناها نقولها معناها قاعده في ال info، هذه من الحوايج اللي تحفظوا، خاطر معناها نقول تابع ال partie نتاع ال syntaxe شنو تقول. Donc كيفاش نعمل déclaration تاع un tableau؟ باش نعمل from donc numpy هذه import array، بعد نجم نجي donc في السطر الاول ولا juste قبل ال pour ولا فين نحب، مش مشكله. عندي لهنا t égal à array، باش نحل les parenthèses نتاعي باش نقول له bon هنا باش تكون، لا باش تكون juste forcément بعد ال n، خاطر بها باش تكون بعد déclaration تاعي. باش تقول له شنو؟ باش نقول له عندي un tableau de n entiers. Donc اش معناها لهنا؟ Donc عندي array اش فيه؟ فيه n entiers. Donc عندي int fois n. اش معناها int fois n هذيك؟ Int fois n معناها كيما نقولوا عندي les cases نتاعي الكلهم ce sont de type entier، وعندي n cases، ال n déjà عرفها لهنا. باهي، خلينا نعاود لهنا نعاود نكتب. Donc عندي par exemple ال n نتاعي نحط له 3، ال case اللي نحط فيها 1، من ال case نحط فيها كذا 3، voilà، وفي ال programme تاعي. Donc هنا نحط عندي حاجه juste لهنا شنو عندي؟ عندي ال case الاولى والثانيه والثالثه عمرتهم في التابلو نتاعي. كيفاش نعمل هنا؟ Donc عندي باش نعمل déclaration d'un tableau باش نخدم كيف كيف. Donc from numpy import array، وبالتالي عندي هنا t égal array نتاع int fois n، معناها نقولوا عندي donc le t c'est un tableau de n entiers. Donc عندي لهنا c'est bon déjà. Donc j'ai fait la déclaration donc هنا donc déclaration نتاع التابلو، بعد لي عمرته التابلو نتاعي. إيه. توا نجم معناها نقول اني وحدي وحدي نزل تاني، donc وحدي وحدي لهنا نجم نجي لهنا، donc نحب juste نحب نتستي est-ce que خدمتي صحيحه ولا لا. نجم نعمل هنا print t، نحب نافيشي le tableau، نحب نشوف est-ce que مريقل ولا لا. juste هنا donc نتستي وحدي وحدي، par exemple هنا باش نحط واحد اثنين ثلاثه، donc هنا afficher لي le tableau t، فيه c'est un tableau فيه 3 cases، عندي 1 2 et 3، donc نعرف انه خدمتي الى حد الان لهنا مريقل صحيح. OK، تو باش نتعدى لل partie الاخرانية هذه اللي هي عندي لهنا، donc نفس ال boucle pour قلنا بالضبط، نعمل copier coller باش ما نبقاش نعرف فيها مرة اخرى. باهي، عندي si، donc اش تولي si en Python؟ if. اش تولي if؟ if شنو عندي لهنا؟ if t de i mod 2، ما عنديش حاجة اسمها mod في ال Python. اش تولي عندي ال mod هذيك؟ ال pourcentage. صح، pourcentage 2، et donc لهنا donc عندي ال égal باش تولي عندي double égal، donc هذه لهنا معناها قاعد نعمل في comparaison، لهنا قاعد نعمل في affectation، معناها كيف قاعد نحط في هذه dans t de i، لهنا قاعد je compare هذه بهذه. هذاك الفرق لهنا بين ال comparaison وكيفاش تعمل هنا، donc باش تسيني هذه في وسط هذه، لهنا قاعد نقارن، donc نعمل deux signes d'égalité. باش نعمل donc deux points في غد ال alors باش نعمل تو écrire، باش تولي عندي print، écrire c'est print t de i. C'est bon، كملت، ما عادش عندي لا fin pour لا fin شيء. باهي، خلينا نخدم الخدمة نتاعي باش نحط نفس les valeurs اللي عندي في التابلو هذا ونشوف résultat كيف كيف ولا. donc ال n نتاعي égal 5، ال case الاولى فيها 10، الثانية 9، الثالثة عندي فيها 18، الرابعة عندي 7، والخامسة عندي فيها 4. donc انا afficher لي 10 18 و4، نفس الحاجة اللي حاجتي بها. donc خدمتي صحيحه اموري مريقله. هكا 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 نكون كملت الخدمة نتاعي Python. Oui، نعم. مسيو، انا ما فهمتيش نتاع ال déclaration نتاع تابلو في ال Python، فهمتش بالكدا. هذيك قاعده، معناها كيف نقولوا شنو كي نحب نعمل donc déclaration تاع تابلو باش نعمل هذه from numpy import numpy. هذه donc هي c'est donc سميها librairie، معناها نقولوا مكتبه، فهمت؟ فيها برشا كتب. Donc هذه معناها كيما نقولوا حاجة ما يعرف فيها. donc تحط par exemple هنا، donc نحي هذه، كيف نحي السطر هذايا ونجرب هنا par exemple باش نخدم نعطيه 6، باش يقول لي راهي ما نعرفش شنو هي ال array هذه. Voilà، donc name array is not defined. OK، donc قال لي راهي ال array هذه لهنا ما يعرفهاش. كيف باش نقول له راهو امشي حل الكتاب هذا وخذ منه ال chapitre هذا، OK، وقت يولي يعرفها، فهمت؟ باش يولي يعرف ايش معناها array، راهي موجودة في البلاصة الفلانيه، امشي وما جيبها نجموش وباش نخدم بها. ما نجموش نحطوا ذاك t array int fois n، ما نجموش نحطوها في الثانية بعد from numpy array. Donc علاش ليه ما نجمش لهنا؟ على خاطر باهي باش نجرب. طب نجرب باش يقول لك راهو ال n ما نعرفهاش. ولا شنو قال لك؟ قال لك name n is not defined. قال لك راهي ال n هذه لهنا n'est pas définie. علاش؟ على خاطر ال n déjà هنا قاعد نديفيني فيها donc في ال trois، فهمت؟ هو شنو يعمل donc ال programme؟ باش يبدا يقرا من السطر الاول للاخر، معناها باش يقراهم بالترتيب. Donc هذه صحيح موجود السطر هذا، صحيح ال n لهنا يعرف شنو ذاك لهنا، donc باش يعرفها من بعد ما يمشي للسطر هذا، معناها يقولوا donc لازم تكون في اي بلاصة قبل ما نستعمل ال t وبعد ما نعرف شنو هي ال n. OK. OK. Donc لازم تكون لهنا، donc forcément باش تكون بعد déclaration تاع ال n، وقتها باش يعرف par exemple كان ال n 5 ولا 10 ولا 7، يعرف قداش يحط عندي من case. واضح؟ فهمت، واضح. Voilà، هذيك هي. باهي، juste نكملوا فيسع فيسع ال deuxième exercice باش نخدموا juste algorithmique كاف. باهي، شنو عندي لهنا؟ قال لي écrire، بس خلينا نعاود نرجع l'écran كما كان. باهي. Donc شنو قال لي لهنا؟ قال لي écrire un algorithme et son implémentation en Python، هذه مانيش باش نعملها تو على وحدكم، d'un programme qui permet de saisir un tableau T1 D donc par n chaînes. باش نعمرو تو التابلو نتاعي اسمه T1 avec des chaînes de caractères، déterminer la taille de la chaîne puis la mettre dans un tableau T2. Donc عندي لهنا تو deux tableaux، tableau T1 باش يكون فيه les chaînes، tableau 2 باش يكون فيه les tailles donc des chaînes اللي موجودين في وسط ال T1، كيما par exemple هنا عندي maison، table، ordinateur. باش نحط في ال tableau T2 نتاعي 6، 5، 10، اللي هي donc ال taille نتاع هذه، ال taille نتاع هذه، وال taille نتاع هذه. بعد لي قال لي هنا afficher le tableau T2. Voilà، باش نعمر التابلو نتاعي avec des chaînes de caractères، باش نحط les tailles نتاعهم في un tableau T2، وباش نافيشي donc ال tableau T2 نتاعي. واضح؟ Donc اول حاجه نعملها شنو هي؟ لازمني donc كيف كيف باش تعمل ال saisie نتاع ال n اللي هي نفسها بالضبط لهنا، خاطر ما عنديش حتى condition، ما عندي حتى شيء، juste مادام ما قاليش بدل حتى شيء، donc باش نخليها نفسها. نجي لهنا باش نعمل copier coller، عندي exercice 2. Donc سميه كيف كيف هنا exercice 2. عندي algorithme تاعي لهنا، début، donner le nombre de cases، lire n، كيف كيف بالضبط. باهي، بعتلي donc شنو قال لي؟ قال لي باش نعمر ال tableau avec des chaînes de caractères. Donc باش نعمل نفس الحاجه تو كذا، باش نعمر تابلو، باش نعمل boucle pour، مادام ما قاليش اعمل حتى حاجه spéciale، pour i de 0 à n moins 1 faire. شنو باش نعمل هنا؟ Écrire ou lire كالعاده. Donc donner la chaîne numéro i. باش تبقى عندي لهنا lire. تو انا التابلو بتاعي اسمه T1 de i، donc اسمه T1، donc عندي هنا T1 de i. Donc هذه لهنا باش نعمل le remplissage نتاع ال tableau. Donc fin pour. باهي، شنو قال لي بعث لي؟ قال لي تو باش نعاود، قال لي تو باش نمشي للتابلو، باش نعمر ال tableau T2 avec شنو لهنا؟ Avec شنو قال لي؟ T2 باش تحط فيه، قال لي les longueurs de la donc des chaînes الا donc الا موجودين في ال tableau T2، donc في ال tableau T1. لهنا حاجه simple على الاخر نعملها juste هنا. Donc بعد ما عملت lire T1 de i، باهي، نحب لهنا باش نحط، باش نقول له T2 de i reçoit شنو لهنا؟ باش نحب نحط فيها احنا donc ال case اللي مقابلتها Longue de T1. Longue de T1 de i عندي. Et de Donc de T donc longue de T1 هكا، longue de T1 اللي هي ال longueur نتاع التابلو قشي من case اللي هي ال n. OK، هيك شيء. Donc نحب نحط donc ال longue نتاع ال chaîne اللي موجوده في وسط ال case نتاعي، هيك ولا؟ Donc c'est la longueur de la chaîne اللي في وسط ال case i. Donc par exemple ايش معناها؟ معناها عندي لهنا نحب نعرف ال longueur نتاع T de 0، donc T1 de 0، T1 donc de 1، T1 de 2. OK، par exemple هنا donc ال longue نتاع T1 donc de 0 donc égale 6، longue de T1 de 5 égale 5، longue de T1 de 2 égale 10. Donc هنا مش ال longue نتاع ال tableau، donc ال longue نتاع ال tableau c'est 3، يعني عنده donc 3 cases اللي هي donc ال longueur نتاعو عنده 1، 2، 3. كيف تعمل توا ال longue نتاع ال case وقتها هي donc ال longue نتاع ال valeur في وسط ال case وقتها باش يقول لك donc la longueur de la chaîne نتاعك. وهيك لهنا في نفس الوقت قاعد نعمر في التابلو، بعتلي juste donc بعد ما نعمرو قاعد نحط في ال longueur نتاع ال chaîne نتاعي في وسط نفس ال case مقابلتها، donc ال i نفسها لهنا. Donc اذا كان ال i 0. باش تكون هذه T de 0، donc ال case الاولى مع ال case الاولى، donc كي تلقاها 1، ال case 1 مع ال case 1، وانت ماشي. بالنسبه تو شنو قال لي؟ قال لي juste afficher لي T 2. كيفاش نعمل affichage نتاع التابلو؟ نحب ن afficher le tableau T 2. ورزة. En Python عندي plusieurs méthodes نعملهم، لكن هاش راني نعمل؟ باش نعمل كيف كيف، باش نعمل pour i de 0 à n moins 1 faire حاجه simple على الاخر، écrire، اي écrire T 2 de i، de i مش 2، fin pour و fin exercice. Donc هذه لهنا كيفاش donc on affiche un tableau. اش معناه؟ قاعد ندور في ال tableau بال case بال case، وكل case نكتب فيها. OK، باش نمشي من الصفر حتى ل n moins un، donc نمشي في التابلو نتاعي الكل وكل case نعمل لها affichage. بالنسبه لل Python اللي توهم ال partie، donc هذوما هنا donc les trois lignes باش يتعوضوا في حاجه كيف قلنا تولي عندي print T 2. Donc هذه لنا en Python. Donc en Python تولي عندي غادي print T 2. بالنسبه لل algorithme تولي عندي هنا باش نعمل هنا juste boucle pour i de 0 n moins 1 faire écrire t de i و fin pour. معناها عباره هذيك باش تعطيك par exemple donc un tableau، نقول لك donc اغزر له بال case بال case وقول لهم donc مل عليا les cases. Voilà، هذاك اش قاعد يعمل هنا، ما فيها حتى شيء، سهل على الاخر هيك ولا؟ مسيو. Oui. هكا متاع T 2 de i هي ال long de T 1 de i، هذيك مش أهي. تعطينا ال long متاع tableau T 1 مش متاع لا، عندي لهنا ال long نتاع T 1 de i. ايش معناها T 1 de i؟ معناها ال case، donc le contenu نتاع ال case i. ال i لهنا شنو عندي؟ ال i لهنا c'est un compteur باش يمشي من الصفر حتى ل n moins 1. Donc par exemple اذا كان ال i نتاعي 0، c'est la long de la case 0، معناها يقولوا ال long نتاع ال contenu نتاع ال case كيما قلنا لهنا. Donc عندي le contenu par exemple نتاع ال case هذه c'est كلمه maison، donc c'est la longueur نتاع كلمه maison، c'est la T 1 de 0 لهنا. Donc ال tableau نتاعي اسمه T 1، T 1 ونحل les crochets نتاعي واش نحط 0 باش نلقى فيه كلمه maison. هذه ال maison هذيك نحب نشوف ال longueur نتاعها، كي نلقى ال longueur نتاعها اللي هو 6 نجي باش نحطه donc في ال T 2 في نفس ال case. كان هذه 0 باش نحط هنا في ال case 0، هذه 1 باش نحط في ال 1 كيما لهنا بالضبط. Donc عندي كان لهنا جا donc نفس كان ال case جا باش نحطها في بلاصه كذا شنو؟ T 1 بركة يعطيني ي afficher لي ال long متاع التابلو ام كي حطينا Voilà، له donc ال i. اذا كان جي T 1 بركه باش يعطيك ال long تاع التابلو، صحيح. احنا زدنا له ال i باش يعطينا ال long متاع كل case. باهي، باش نوريك لهنا، باش ما تحبش تخدمها في زعما شويه وقت جاي. باهي، شنو عندي لهنا؟ Juste خلينا نخدمو تك تك في صافي صافي. باهي، donc donner ياخذ l'élément اللي عندي هنا ال case. باهي، شنو نجي لهنا par exemple شنو عندي؟ عندي هذايا T 1، شنو نعمل توا؟ T 2 كيف اللي هو égal array نفسه بالضبط. باهي، شنو عندي لهنا؟ هذا يولي عندي c'est T 1، توا يولي عندي لهنا T 2 de i. Donc هذيك reçoit باش تولي عندي égal، donc تولي عندي غادي long هذيك باش تولي long en Python، تولي len اللي هي لا. اختصار لكلمه length. Length معناها الطول بال anglais اللي هي في الاصل. Donc نختصرها تولي عندي len en Python c'est len de T 1 de i، de i مش de o. بعتلي لهنا donc for i in range n. شنو نحب نعمل هنا؟ نحب نعمل ولا قلنا لك من غير ما نعمل for i in range نعمل directement juste print، je vais afficher le tableau. Le tableau شنو؟ T 2. باقي عندي حاجه اخرى باش نعملها لهنا. Stop. هنا donc عندي ال tableau نتاعي ماهوش tableau des entiers, donc c'est un tableau de chaîne de caractères. Donc انا عندي STR وال tableau الثاني اللي هو ال type de entier. Donc T2, c'est un tableau des entiers, T1, c'est un tableau des chaînes de caractères. باهي. Donc مثلا donc ناخذ l'exemple قال يعني can't multiply sequence by non-int type. باهي. Normalement هذا هكا لا لا كيف. باهي. Donc تلقى عندي STR في بالي ثم نعمل حاجه اخرى نبدلها juste لحظه برك. صحيح مش غلط. باهي. Donc عندي لهنا STR و N. شنو قال لي بالضبط؟ حطوا 3. قال لي لهنا can't multiply sequence by non-int type str ولا هي normalement تخدم. باهي. Donc لهنا شنو عندي لهنا؟ باش نعمل حاجه باش نحط par exemple هنا juste باش ما نقعدش نلوج شنو المشكله لهنا باش نعمروا avec des chaînes vides باش نعمروا donc manuellement شعنا فيه. باهي باهي. باش تلقى عندي هنا donc 3 يمكن نشوف فيها ال STR. معناها T2 تولي STR والأولى entier. Bon هي صحيحه ولكن T2 ليه ما قاعد يقرا في حاجه ما ثماش تبدا قاعد نسجلها. باهي قاعد يشوف في حاجه اللي هي ما ثماش قاعد يقرا في ligne مش موجوده. باهي حصيله مش مشكل. بالعكس عادي T2 T1 اللي فيها les caractères وال T2 اللي هي فيها النوع. ما عليناش. هنا فما المشكله في donc في l'éditeur apparemment. تو مرة جاي نصبوا ال tenue ونخدمها. Donc لكن شنو donc كيفاش تعمل هنا donc print هنا نتاع T2 باش يافيشي لك هذه بالضبط. Donc باش يافيشي لك لهنا ال résultat هذه هي. باهي. وكي باش تعمل لهنا par exemple كيف نحيو donc باش نحطوا لهنا par exemple شنو donc T2 de i باش نعمل هنا len de T1 كما قال بكري ثم شكون قال نعمل donc len T1 وقتها باش يولي شنو عندي؟ باش يولي عندي donc un tableau T2 باش تلقى فيه باش تلقاها كيف هناك باش تلقاها 3 3 3. هذه شنو هي هذيك؟ C'est la longueur de T1 معناها باش يكون فيه لهنا donc ال n n n اللي هي ماهيش الحاجه اللي نصحى اللي حاجتنا بها لهنا. احنا شنو حاجتنا؟ باش يحط لي ال longueur نتاع كل كلمه مش ال longueur نتاع التابلو بيدو. هذاك علاش لهنا donc تشوف ايش عملنا. شوف عملنا لهنا لا مش هذه. Donc عملنا لهنا c'est T2 de i reçoit la longueur de T1 de i مش T de i. Donc نحب الكلمه donc اللي في وسط ال case donc la valeur de la case نتاعي اللي هي باش تعني هنا donc chaîne de caractères باش نطبق عليها la méthode long هذه. Donc باش نخدم عليها donc la longueur باش نقول لها اعطيني la longueur نتاع شنو؟ نتاع الكلمه اللي موجوده في وسط ال case نتاعي donc نتاع ال contenu نتاع ال case. واش نحط ال résultat نتاعي لهنا في وسط ال case نفسها عملنا في التابلو المقابل معناها نقول donc ال case المقابله في التابلو الاخر. Donc باش نجي لهنا باش نغزر ال maison نقول له اعطيني ال longueur نتاعها باش نحطها في ال case المقابلتها في التابلو الثاني. Table هنا كيف كيف. كيف كيف ordinateur. واضح؟ ما عندناش question؟ باهي. Voilà, donc هذه كانت ال séance الاولى نتاعنا، séance gratuite. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله كنتوا استفدتوا، ان شاء الله تعلمتوا حاجة جديدة اليوم. كان ثم des questions، هكا عندنا ال groupe déjà نتاع الماسنجر. كان عندكم des questions par rapport l'administration ولا par rapport معنا، donc les séances جايين كيفاش تحكيوا مع ميسا ولا مع فراس، donc من الاحسن مع ميسا. Voilà, donc هذه هي ال séance نتاعنا. كان تستحقوا حاجة كما قلت لكم عندكم ال groupe فيسبوك. ان شاء الله بعد شوية نبعث لكم ال fichier PDF في ال cours نتاعكم، وهذاك هو. نقول لكم صباح الخير وان شاء الله ليلتكم زينة. يعيشك مسيو، يعطيك الصحة. صباح الخير، bye bye. على خير.